انا من اليوم راح نولي نسيبورتي المروك. ما شرفتوناش لا في la Coupe d'Afrique لا في ال Coupe du monde. بهدلتوا بينا، يبهدل بكم ربي ان شاء الله. خبز الدار صح ياكلوا وليد زيدان. بهدلتوا بينا. انا ما جيت نهضر على حتى واحد، جيت نهضر همشتو les joueurs تاوعنا المحليين اللي يلعبوا من junior حتى senior في l'équipe nationale، ومن بعد انت ما تعيطوش. حبيت نعطي لك الحمراء غني عن التعريف، ما كانش اللي ما يعرفوش. قسما بالله العلي العظيم ما يبان لا زيدان لا حتى واحد. وراه مش convoqué direct. تحبوا البراني نتوما، تحبوا وليد فلان وفلان. ها l'essentiel طلعتوا بالدز، خممتوا تروحوا مع la Suisse، دارت فيكم حالة باردين، ما عندكمش الروح تاع هذا. ها شتو المروك ولا مشتوش؟ شتو سيادكم ولا مشتوش؟ l'essentiel انا من اليوم راح نولي نسيبورتي المروك. ما شرفتوناش لا في la Coupe d'Afrique لا في ال Coupe du monde. سويسرا، سويسرا صح. هذه كامل تحبوا البراني نتوما. الله يذلكم ان شاء الله. عمي تبونا نحينا هذا الخماج هذا ونحينا هذه الفيدرالية كاملة هذه، parce que انسان حارس مرمى حياته complet وفي l'équipe nationale وما يتكونفوكاش. هذا ظلم وحقره، حقره حقره حقره. وين يبان هذا زيدان؟ وين يبان اي واحد؟ اي جول ما كانش كيما الحمراء. وراه مش convoqué même pas. وهذاك جا البارح ولا convoqué ولا titulaire. سبحان الله، الدنيا هذه كامل تمشي parce que وليد زيدان. يا ربي يا ربي يعطينا الصبر، باك بهدلتو بينا. حسبي الله ونعم الوكيل. برك jamais خليتونا نفرح.